وجبدنا عليه المرة فاتت في سان جورج. سان جورج. هيا وصلنا سو فيسنتي، نفس الحكايه، les espaces ouverts. شو محلاهم هذه، قداش من متر مربع ينحي من تونس كامله. في وسط في كل حومة. ولايه، اي وسط ال zone touristique. تفرج، دور، شوف وينك حتى ال zone touristique تلقى العباد بالكبت، معناها تنجم تحط شوية sport، تنجم تحط شويه. يلا، عندك الحق. فهمتني؟ عندك الحق، ان شاء الله ان شاء الله يوم ما نشوفوا ضحكة بلادنا ولعبة. كيما هكا. شوفوا معنا les espaces، هذا parc في الشارع، احنا ماشيين هكاك نحوسوا نلقاو في ثنيتنا. هذا الرأس الأخضر قال. والله. سي الأخضر، مريول نيجيريا هذا مازلت لابسه. لا، مريول بلادي. مريول السنغال، صحيح ولد سنغالي، والله شيء يعمل كيف. والله.